ها هو سيدي ماكرون le président de la France قال لك اودي الصحراء هذه تابعه للمغرب، وانتم اش كاين دروك؟ هي هضره تاع bla bla، ما دير والو، انتم ما كان والو. قلنا لكم يا ودي ربحوا ملاحتكم مع العالم كامل، خلونا نطوروا، خلونا نروحوا بعيد، خلونا نجيبوا تكنولوجيا، وانتم ها فلسطين ها صحراء ها منا ها منا. ها هدروا سيدي، ها هدروا، ها حلوا فمكم، حلوا فمكم. ها تربحوا في العيب باطل، تربحوا في العيب باطل. كل هذا المغرب، هذا الصحراء هذه كل راهي تبع المغرب، وحنا اصحاب مع المغرب، الحدود مفتوحه، يا الدنيا باسطه وخبز ما بيناتنا، اعانه، ايوا الناس تاكل في الخبز مع بعضها، إيه الدعوه من ومن لكن تونس الله يبارك، والعلاقات متطورة جدا، عايشين la belle vie. قاعدين تربحوا في العداوه، تربحوا في العيب، ونربحوا في العيب للناس pour rien du tout. مع تالي يضربونا بالصبعه. ها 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 وقال لك اودي صحراء في مغربية بردوا هاكا باش تبردوا. انتم تبغوا هاكا، انتم تبغوا الكف هاكا بالصبعه. دار لكم هاكا ماكرو، ماكرو داك بيو بلعوا مش ها. قال لك انا ma souveraineté، voilà، قال لك انا par rapport à moi صحراء تابع المغرب. ها بالصبع، ها يا تاكلوا في رواحكم، تهبروا في رواحكم، يا تخلوناش ناكلوا الخبز ونعيشوا خوا خوا، يا والتطور والازدهار، يا والدنيا باسطه، يا قاعدين تاكلوا في رواحكم وتزعبطوا وتنقزوا. هيا انتم توحم والله حاجة ما ديروها، يا sinon نقبض لكم les comptes. عيط الماكرون دروك يبلعكم كاع les comptes تاعكم، تاع ولادكم كاع دراهم راكم خارجين من الجزائر وداخلين اوروبا، دوك يقعدوا هنا. واش با اي تحرك، اي تحرك يعتبر تشويش، اي تحرك يعتبر تشويش. ايا ونبلعكم.